Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله سبحانه وتعالى. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله يفتح عليك ما شاء الله. إن الله سميع بصير. الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وإلى الله ترجع الأمور. يا رب يا رب يا رب. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. يا رب سبحانه وتعالى. واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الله يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ما شاء الله. لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده. الله يفتح عليك الله ما شاء الله. وجاهدوا في الله حق جهاده. الله هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين حرج. الله ملة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام وسماكم المسلمين. الله وسماكم المسلمين من قبل. من قبل وفي هذا يكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
الله يفتح عليك. فأقيم الصلاة. ما شاء الله. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. يا رب يا رب، ما شاء الله ما شاء الله. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو سبحان الله، ما شاء الله يا مولانا. الله مولانا هو مولاكم. يا رب يا رب يا رب. هو مولاكم. ما شاء الله. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. الله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. बहुत खूब बहुत खूब. ये थे कारी अकरम अलैहि सल्लम